www.attableek.com, the reviver of Iman. واتبع ما بعثني الله من العلم والهدى إلى آخر البيت. دعوات الرسول صلى الله عليه وسلم ورسالته تشبه بالمطر، ماء المطر. ماء المطر فيه حياة يحيي الأرض بإذن الله. وجعلنا من الماء كل شيء حي. فسأل الماء سبب للحياة، أي لحياة الخلق الذي على وجه الأرض، سواء كان حيوانات، نباتات أو الإنسان بشر أجمعين. سبب لحياته. إذا ينقطع الماء فهؤلاء كلهم يموتون لا يعيشون. هكذا بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم ودعوته وعلمه سبب لحياة القلوب. الله. وإلا قلوب تموت بسبب الجهل، بسبب الغفلة. إذا ليس هذا العلم الذي الله بعثت به النبي صلى الله عليه وسلم والعمل به وترتيب الحياة، فالقلوب تموت، يعني لا تشعر مسؤولية الحياة. ما هي مسؤولية الحياة؟ لماذا الله سبحانه وتعالى خلق هذا البشر؟ مسؤولية الحياة هو الإيمان بالله والامتثال أمر الله. مسؤولية الحياة كل واحد يؤمن بالله ثم يمتثل ما أمر الله. هو الدرس الأول وهو الدرس الأخير. الدرس الأول لهذا السبب لما هبط آدم عليه الصلاة والسلام إلى الأرض وقيل له هذا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. اتباع الهدى، اتباع أمر الله هو المقصود، السبب لحياة هذا العالم ولخلق هذا الإنسان. اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. هذا وكان الدرس الأول لأولاد آدم عليه الصلاة والسلام. وما زال هذا الدرس يستمر إلى أن بعث النبي صلى الله عليه وسلم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. هذا الدرس الأخير مستمر. هذا هو درسنا، اتباع الهدى، اتباع الحق، اتباع الدين. قال هذا مثل ما بعثني الله من العلم والهدى كمثل الغيث والماء، شيء محسوس، فمثل به الشيء المعنوي في حياة القلوب، كما أن حياة أهل الأرض بالماء هكذا حياة القلوب بهذا الشيء الذي بعث به النبي صلى الله عليه وسلم، الهدى. الله. ما سوى ذلك جميع الأشياء، جميع الأسباب
هي متاع. متاع يعني ما يتمتع به الإنسان ثم يترك. كل شيء الدنيا بحذافيرها هي متاع، إنما هذه الحياة الدنيا متاع. الشيء من المتاع يشارك به الإنسان والحيوان. متاعا لكم ولأنعامكم. نعم مشاركين إنسان هذا ليس بشيء متاع، سيتمتع. وأسباب الدنيا هي متاع، فلا بد هذا المتاع يكون وسيلة إلى المقصد. وإذا ليست وسيلة إلى المقصد هذا المتاع سبب للغفلة. لذلك يقال أن كل أشياء الدنيا أصلا أثرها الغفلة. كلما تزداد هذه تزداد الغفلة. ألهاكم التكاثر. تزداد الغفلة. فهناك يفوت المقصد لأنه غفلة. يفوت المقصد. وإذا كان هو مباشر بهذه الأسباب فيزداد حبها، حب هذه الأشياء، لأنه يتمتع بها ويستفيد بها ويشعر الحاجة إليها. فيبخل بها ويمسكها. ويحاول للاستكثار. لذلك الذين هم خسروا في الدنيا كما نحن نقرأ في الكتاب وفي التاريخ، فهؤلاء الذين خسروا لأنه ما عندهم دين بس، لذلك خسروا. وإلا عندهم مال يتقارون، وعندهم ملك مزدفرون، وعندهم أراضي بساتين زي قوم سبع، وعندهم تجارة قوم شعيب، كذلك أهل المصانع ثمود. كما هذه الأسباب اليوم الناس يشعرون بها ترقيهم. فهذه الأسباب ما زالت في الدنيا من ذاك اليوم إلى الآن. فكما أتى النتيجة في هذه الأسباب بسبب ترك الدين نفس النتيجة اليوم كذلك. سنة الله ما فيه تبديل. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم قال: مثل ما بعثني الله من العلم والهدى كمثل الغيث أصاب أرضا إلى آخره. فلذلك في هذا الحديث دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم إلى أن الناس يعلمون مقام هذا الخير الذي بعث به النبي صلى الله عليه وسلم، فهم بحاجة إليه مثل الحيوان يحتاج إلى الماء. أي حيوان لا يعيش إلا بالماء. إذا ينقطع الماء يموت. وكلما كان حجمه أكثر فهو إلى الماء يحتاج أكثر، لأن حجمه كبير. هكذا الناس إذا كان عندهم حجم الدنيا أكثر فهم بحاجة إلى الدين أكثر. وكان دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم ودينه وبعثته لهذا المقصد، أن كل واحد هو يجعل هذا الأمر مقصد الحياة حتى يتبع هذا الحق. فأولا يصلح نفسه، كل واحد يصلح نفسه. أما إذا نسي نفسه خلاص ما فيه خير.
ومتى ينسى نفسه؟ إذا ينسى دينه. إذا ينسى دينه فهو ينسى نفسه. أمور الدنيا إذا ليس فيها الدين فهي تعمل عمل شيء مسكر، شيء مسكر، يصير إنسان سكران لا يشعر شيء. الله سبحانه وتعالى خلق هذا الأسباب وأنزل الأوامر. كلاهما. الإنسان هو مجموعة الجسد والروح. فالجسد من هذه الأسباب التحتانية أي من التراب، جسد من جنس هذه الأسباب. فبقاء هذا الجسد من تلك الأسباب، الماء والطعام واللقاء وأسباب. بقي شيء ثاني هو روح الإنسان. ماذا غذاؤها؟ وكيف كان بقاؤها؟ لذلك الله سبحانه وتعالى أنزل الأوامر، كما خلق هذه الأسباب أنزل الأوامر. وأنزلنا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به. الله. الإنسان بحاجة إلى هذه الأسباب وإلى أوامر الله. هذا الترتيب. لأنه مجبول بهذا الجسم وبهذا الروح. فالله رب العالمين يربي الأجساد يربي الأرواح. فغذاء القلوب وغذاء الروح هو امتثال الأوامر. إذا ليس امتثال الأوامر فهو كالميت ولو كان يأكل ويشرب. مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه ومثل ايش؟ الحي الميت. مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. ذكر الله عبارة عن طاعة الله. ذكر الله عبارة عن طاعة الله. كل مطيع ذاكر. الذي هو في طاعة الله هو في ذكر الله، والذي ليس في طاعة الله هو ليس ذاكر وناسي. فالله يذكر العباد ويبشرهم بإيش؟ بما أعد الله سبحانه وتعالى للعباد حتى يمتثل العبادة أوامر الله ويتبعوا الحق. إذا ليس اتباع الحق وجاهل غافل. وهذا هو أهمية أمر الدين. أمر الدين أهم من أمر الطعام والشراب. الذي مات مثلا جوعا وعطشا وصبر عليها فهو مأجور عند الله، لأنه مات جوعا وعطشا وصبر عليها. ولكن الذي مات بدون الدين ليس له شيء، ليس له شيء. هو خاسر، لأن فات عن يده الدنيا والآخرة.
أصلا الدنيا موضوعها أن الإنسان يبتغي بها الآخرة، هو الموضوع للدنيا، وإلا هي فقط متاع. في الدعاء المعشور: اللهم أعني على ديني بالدنيا وعلى آخرتي بالتقوى. الدنيا هي عون للدين، هذه الدنيا محمودة مثل السهور للصائم. السهور طعام، ولكن له فضيلة. الله. لماذا؟ لأنه سبب لتقوية العبادة المفروضة. الله. سهور طعام سهور سنة الأنبياء المسلم، وإلا هي طعام، ولكن سبب لتقوية هذا الأمر، أنه أراد أن يصوم طول النهار وعنده أعمال شغال في الدنيا، فهو يتسحر يأكل طعام السهور ثم يصوم ثم يتم الصيام إلى الليل. فصار طعام السحور عبادة وطعام البركة كما قال الإسلام. هكذا الدنيا إذا صارت وسيلة لأمر الدين فهي بركة كلها. الله. نعم المعونة قال الإسلام، نعم المعونة. الله. مثل ما المثل للزراعة، نعم المعونة. لذلك يا إخوان لابد من اتباع الدين، يتبع الدين، يؤمن بالله ويتبع دين الله ويصلح نفسه. هذه وظيفة مسؤولية، كل واحد يصلح نفسه حتى يمسك طاعة الله. وإذا ليس هذا فالنفس تتبع الهوى ويضل عن سبيل الله. وكل واحد يصلح نفسه يتبع أوامر الله، يقوم بمسؤولية الدين بالإيمان حتى يأتي الصلاح في نفسه فيخرج من الهوى إلى الهدى، وإلا يعيش مع الهوى فيضل عن سبيل الله. فينقذ نفسه من الهوى باتباع الهدى. نحن خروج في سبيل الله، الخروج في سبيل الله وليس خروج من البلاد إلى البلاد، إنما هو الخروج من الهوى إلى الهدى، هو غاية الخروج وإلا سورة الخروج. خروج في سبيل الله يعني يخرج من الهوى ويتبع الهدى، فيأتي الصلاح في نفسه شيئا فشيئا. فيأتي الاستعداد لقبول أوامر الله ولمسؤولية الحياة، ويأتي عنده فكر الآخرة. وإذا ليس هذا فهو ناسي نفسه وناسي مقصد الحياة. فصلاح النفس هذه مسؤولية، كل واحد يصل نفسه كما يطهر ثوبه وجسده ومكانه، هكذا يصلح نفسه حتى يقوم يأتي أنه يزداد لأداء حقوق الله. هذه مسؤولية صلاح النفس ومسؤولية صلاح البيئة. البيئة التي يعيش فيها لابد تكون بيئة صالحة. فالله سبحانه وتعالى بعث الأنبياء عليهم السلام فكان وظيفتهم هذا، يصلحون نفوسهم ويصلحون البيئة، صار بيئة سليمة، بيئة سليمة يجتهدون. فالله سبحانه وتعالى من على هذه الأمة وصارت وظيفتها وظيفة الأنبياء عليهم السلام.
يصلحون أنفسهم ويصلحون العالم بدعوة الخير، بجهد الدين، ببذل مال النفس والمال لإحياء أمر الله عز وجل، فيأتي صلاح في النفوس وكذلك صلاح في العالم، تصير بها سليمة صالحة يعيشون فيه إخوان. كيف يعيشون؟ يعيشون إخوان، مش أنصار كانوا أعداء، عندما يتبعوا الحق صاروا إخوان، صارت بها سليمة. كونوا عباد الله إخوانا، قال عليه السلام كونوا عباد الله إخوانا، قائمين على عبادة الله، قائمين بالمحبة بالأخوة حسن المعاشرة. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم قام بهم بهذا الجهود، وهم تمسكوا هذا الخير، فصارت نفوسهم صالحة سليمة، الله رضي عنهم. ثم أنهم اتبعوا في هذه الدعوة والجهود، فصارت البيئة سليمة. كان الشيخ محمد يوسف رحمة الله عليه يمثل مثال، قال كيف كانت بيئة المدينة المنورة؟ قال على سبيل المثال لو كان سكان مدينة مثلا 1000 مثال 1000 سكان مدينة المنورة، ومريض واحد منهم، فالمريض واحد و999 كلهم في عيادته في خدمته. يا الله، هكذا كان البيئة بسبب الدين، نفوسهم سليمة وبيئتهم سليمة، لذلك جاءت البركات، بركات الدين، بركات الدين استفادوا بركات الدين. ونصرة الدين كذلك جاءت، الله نصر الدين بأيديهم، صاروا من أسباب الخير. فهذا هو المطلوب بدعوة الدين بجهد الدين. قال عليه السلام طوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر. طوبى له، فنسأل الله عز وجل أن نكون منهم، حتى كل واحد منهم سبب ليش؟ لصدور الخير، مفتاح الخير، مغلاق الشر. فالسفر والنفر والجهاد في سبيل الله لهذا، وكذلك نلتمس إليكم أنتم كذلك إن شاء الله كل واحد يستعيد ويختار هذا العمل. مستعدين؟ مستعدين. وكل واحد يكون بالترتيب، يفرغ الوقت، ليس فقط يستحسن العمل، لا، العمل محمود، ولكن شيء من الاستحسان وشيء عمل بالفعل، فرق بينهم. مثل ما تقول هذه فاكهة أشعالها جيدة سيء، ولكن أصلا هو يأكل، يشتري ويأكل، هو مطلوب. هكذا أمر الدين، أمر الدعوة، ما شاء الله عمل طيب، عمل طيب سيء، ولكن ما هو عمل طيب يأخذ نصيبه، يأخذ من نصيبه، وإلا ما معنى الاستحسان؟ إذا فات نصيبه. لذلك كل واحد يقيم الترتيب في حياته. هذا حق الله، الدين هو حق الله، دين حق الله. الله سبحانه وتعالى جعل هذه العالم معمول بسبب الدين، إذا فات الدين فهذا العالم لا يبقى، بقاء العالم بسبب الدين.
كل واحد يرتب ترتيب في حياته ويأخذ نصيبه حتى يأتي الصلاة في النفوس والصلاة في العالم. هذا دعوتنا. مستعدين إن شاء الله؟ مستعدين إن شاء الله. مستعدين لأي ترتيب إن شاء الله؟ مستعدين. الشيخ قال نعم. مستعدين. الله نحن حاضرون. والترتيب كل سنة 4 أشهر. مستعدين إن شاء الله. وكل شهر 10 أيام. مستعدين إن شاء الله. وكل يوم 8 ساعات. هذا الترتيب كذلك للوصول إلى الترتيب المطلوب. والترتيب المطلوب الذي أقامه رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته، ذلك هو الترتيب المطلوب. وذاك الترتيب كل رجل مؤمن يبذل ماله ونفسه في إعلاء كلمة الله عز وجل بقدر ما يحتاج إليه الدعوة. هذا هو أول مصرف لهذه الأمة. والمصرف الثاني أن يبذل ماله ونفسه في عبادة الله عز وجل وفي إحياء عبادة الله عز وجل في الأمة بقدر ما يحتاج إليه العبادة، ليس حسب راحتنا وسهولتنا. والمصرف الثالث الإنسان يبذل ماله ونفسه في الأخلاق، في خدمة خلق الله عز وجل بقدر ما يحتاج إليه الأخلاق. فلذلك في أحد الصحابة رضي الله عنهم عندما كان الإنفاق فلا يحاسبون. حسن حسين وعبد الله بن جعفر رضي الله عنهم كانوا على سفر فاحتاجوا إلى الطعام، فوجدوا في الصحراء العريش، وفي العريش واحد عجوزة، فقالوا يا أمة تضيفنا؟ قال نعم أهلا وسهلا مرحبا، هذا المعز على الباب تذبح لي وأنا أطبخ لكم، وليس عندها إلا المعز. فضيفته، قال إذا احتجت تأتينا في المدينة المنورة. وفي المدينة المنورة أحد من الحسنين عرفها رضي الله عنهما، فأخذها إلى البيت وقال للخادم أعطها 1000 دينار و1000 معز، وقال خذها إلى الحسين رضي الله عنه، فقال للخادم أعطها 1000 دينار و1000 معز، وقال خذها إلى عبد الله بن جعفر رضي الله عنه. قال ماذا أعطى هذين الأخوين؟ قال كل واحد 100,000 دينار و1000 معز. فقال للخادم أعطها 2000 دينار و2000 معز، ولو أتيتني قبلهما أعطيتك أكثر من ذلك. ففي الأخلاق هذا هو الإنفاق، هذا هو المصرف الثالث لهذه الأمة. والمصرف الرابع الإنسان يبذل ماله ونفسه في حوائجه وفي حوائج أهله بقدر الحاجة مجتنبا عن الإسراف. لأن مشكلتنا ومشكلة الأمة ليس قلة المال وقلة النفس، المال كثير والأنفس كثير، ولكن دخل الإسراف في الحياة، دخل الإسراف في الطعام وفي اللباس وفي السكنة وفي المركب وفي الزواج. وإنما دخل الإسراف في الحياة فأخذ جميع قوة المال والنفس من الأمة، ما بقي ولا للدعوة ولا للعبادة ولا للأخلاق. لأن يقولون العلماء الإسراف مثله مثل النار، النار مهما ندعو فيه الحطب يحرقه ويأكله ولا يشبع، يقول هل من مزيد، هكذا الإسراف. فهذا هو الترتيب الذي أقامه رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأمة، وهذا ترتيب الجهد أقوى جهد على وجه الأرض. الفساد الذي يظهر على الأرض في قرون ينتهي في سنين، الله جعل هذا القوة في هذا الجهد. ولذلك الفساد الذي ظهر في 6 قرن بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم انتهى فقط في 23 سنة.
هذا هو قوة جهد النبي صلى الله عليه وسلم وجهد هذا الترتيب. فالمطلوب في هذا الجهد أن المجموعة من الأمة تأتي على هذا الترتيب. إذا جاءت مجموعة من الأمة على هذا الترتيب فالله يستخدمهم كما استخدم الصحابة رضي الله عنهم، والله يحيي دينه على كتف هؤلاء كما أحيا الدين على كتف الصحابة رضي الله عنهم، مع أنهم كانوا أقلاء وبسطاء وضعفاء، ولكن في فترة قصيرة وجماعة صغيرة الله سبحانه وتعالى أقام الدين على وجه الأرض وغير وجهة العالم كله، من الكفر إلى الإيمان، ومن الشرك إلى التوحيد، ومن الظلم إلى العدل، ومن الحيوانية إلى الإنسانية، ومن الخوف إلى الأمن، حتى الزعينة تخرج من صنعاء وتأتي إلى مكة والمدينة لا تخاف على نفسها ولا على حليها. هذا الأمن والأمان قاموا في العالم ببركة الجهد، هذه الجهد. فكيف الله سبحانه وتعالى يجعلنا سببا لهذه المقدار من المجموعة، يختارنا وكذلك يجعلنا سببا لتكوين هذه المجموعة. فلذلك السبب الوحيد هو تصحيح الجهد وتكميله. الجهد يكون صحيحا ويكون الجهد كاملا. إذا يكون الجهد غير صحيح فليس له نتيجة. إذا فيه رسمية ونفسانية وروتينية في الجهد فلا يظهر أي نتيجة. فلا بد أن يكون الجهد صحيح، ولا بد أن يكون الجهد كامل، يكون الكيفية والكمية كلاهما بالمقدار المطلوب، يكون كيفية صحيحة والمقدار المطلوبة، حتى الله سبحانه وتعالى ينصرنا كما نصر الصحابة رضي الله عنهم. لأن لا يحل مسائلنا في الدنيا والآخرة إلا بنصرة الله عز وجل، ونصرة الله موقوف مع نصرة دين الله عز وجل، ولا ينصرن الله من ينصره. فلذلك الله رزقنا بهذا الجهد وجهدين، وجهدنا جهدين، جهد الحركة وجهد المقام. الجهد الحركة يتشبه بالمهاجرين، وجهد المقام يتشبه بالأنصار. والله سبحانه وتعالى قيد رضوانه إلى يوم القيامة: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فكيف الأمة هي تقوم على هذين الجهدين؟ هذا هو أكبر حاجة الأمة، لأن الأمة لا ينقصه العلم ولا ينقصه الوسائل للدين. المعلومات متوفرة، وكذلك الوسائل للدين متوفرة، ولكن ينقصه فقط الاستعداد لتمسك الدين والقوة لتمسك الدين. مثل الأرض المحجر ما في استعداد لإنبات البذر، مهما ندع فيه نوع عالي من البذر لا ينبت. هذا هو حال الأمة، ليس لأجل الكفر